أهلا بكم مع الدرس الجديد من قبلنا، وهو يتعلق بجمل متفرقة التي نستعملها في حياتنا اليومية. هيا نتعلم جديدا. كف عن الأعذار، لا تخجله، استخدم عقلك، أشعر بالنوم، أنت مسؤول عن ذلك، لا تستطيع النجاة منه، لا يزيد سؤاله فائدة، لا تؤاخذه، أنا في قلق، لقد تأذيت. ماذا قلت؟ حقا؟ ما همك؟ كن على حذر، لا تتحرك، ليس هذا خطأي.